الو خويا ça va مليحة لاباس؟ راني هنا مريح هدا برا تاع كاشير. إيه صاحبي على مرك. مانيش عليك خويا. على مرك صاحبي. مانيش عليك صاحبي، على انت اسمك برا تاع كاشير. مريح هدا برا تاع كاشير. على انت برا تاع كاشير خويا؟ واه قلت لي زعما منين لابس الاحمر قلت لي برا تاع كاشير. اي الله يهديك خويا، كاع مانيش عليك انا. ماكش عليا. كاع اللي يهضر معاك خويا انا نهضر مع صاحبي. شريت لي دروك هذه باينة هذه. على انت اسمك برا تاع كاشير؟ واه قلت لي مريح دا برا تاع كاشير، شي ولا شت برا تاع كاشير انت؟ على انت برا تاع كاشير خويا؟ واه على بالي بصح انت راك تشري. انت توسوس لابس الاحمر خويا، انت توسوس توسوسني. الله يهديك خويا. الله يهديك صاحبي. والله واه راني مريح دا واه، راك تشوف فيا؟ برا تاع كاشير واه. oui صاحبي عاودتها. مانيش عليك صاحبي، شكون نهضر معاك؟ ماكش عليا، مالك خويا مالك خويا، بين توسوس ولا كيف؟ اخويا الله يهديك. الله يهديك انت صاحبي. انت يا توسوس لي، انت توسوس لي وحدك. برا تحديد. برا تحديد؟ قلت لك برا تاع كاشير خويا. برا تاع كاشير. انت الهضرة تلفتها لي صاحبي. الله يهديك خويا، الله يهديك، انا هذا ما نقول لك. الله يهديك خويا. هيا ما تنساش خلينا سامي تاع كاشير. لا والو. سامي تاع كاشير. ما قلت لك والو صاحبي، غير انت توسوس. الله يهديك. الله يهديك صاحبي.